مقدمة حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم موجود في جامع الترمذي برقم 3235 فيه دعاء جامع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. وإذا تم العمل به فإنه يساعد المسلم على تحقيق الأخلاق الحميدة. وجاء في الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2003 أن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أوصى بأن أثقل شيء في الميزان يوم القيامة حسن الخلق، وهي من صفات النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم التي أثنى عليها الله تعالى في سورة القلم الآية 4 من سورة القلم: وإنك لعلى خلق عظيم. ولذلك فمن واجب جميع المسلمين أن يتعلموا ويعملوا بتعاليم القرآن الكريم وسنة النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أجل تحقيق الشخصية النبيلة. ومن الأمور التالية المذكورة في هذا الدعاء العظيم محبة الله تعالى، وحب من يحب الله تعالى خالصا، وحب العمل الصالح الذي يقرب إلى محبة الله تعالى. وهذا الجانب من الدعاء يشمل كل ما هو خير ونافع في الدارين. وفقط عندما تستقر المحبة الصادقة لله تعالى في قلبه فإنه يؤدي إلى فعل الأعمال الصالحة المحبوبة إلى الله تعالى. ومن أحب الله تعالى أحب ما يحبه الله تعالى من القول والعمل، وهذا الحب يلهمه ترك المعاصي، لأن سخط الله تعالى ينافي محبته الصادقة. محبة الله تعالى تنقسم إلى قسمين: النوع الأول واجب على جميع المسلمين، ومن ذلك المحبة وإثبات هذه المحبة بالأفعال بأداء الفرائض التي يحبها الله تعالى، ومن ذلك الكراهة والامتناع عن جميع الأعمال التي يكرهها الله تعالى من المعاصي. ولذلك فإن عدم الالتزام بهذا يدل على نقص محبة الله تعالى. وتصحيح هذا الحب يتطلب التوبة الصادقة والسعي لتحقيق هذين الجانبين المهمين حتى تتم محبة الله تعالى. والجانب الثاني من محبة الله تعالى هو السعي في فعل التطوعات الصالحة لوجه الله تعالى. إن أداء الفرائض واجتناب الذنوب وإقامة التطوعات الصالحة يؤدي إلى نيل محبة الله تعالى. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح البخاري برقم 6502. ومحبة الله تعالى تشمل الرضا بقضاء الله تعالى، إذ يعلم أنه اختاره محبوبه وهو الله تعالى. كما أن الدعاء العظيم يذكر محبة من يحب الله تعالى. وكمال الحب أن تحب من يحب الله تعالى وتبغض من يبغض الله تعالى. محبة الفقراء بصدق، والأمر التالي المذكور في هذا الدعاء العظيم هو القدرة على محبة الفقراء في سبيل الله تعالى. إن محبة الفقراء دليل ممتاز على صدق المرء، وذلك لأن الإنسان لا يتوقع من الفقير أن يعطيه شيئا مقابل مساعدته، فهو فقير. فالذين يساعدون الفقراء بأي وسيلة متاحة لهم أقرب إلى الإخلاص بمعنى العمل في سبيل الله تعالى ممن لا يساعدون الفقراء. في الواقع الحب هو عاطفة يصعب السيطرة عليها، فمن سيطر عليه وأحب ما يحبه الله تعالى كالفقير فقد قوي الإيمان. بل المحبة في الله تعالى من كمال الإيمان، لحديث موجود في سنن أبي داود برقم 4681. بل وقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2352 أن محبة الفقير ومقربته تقرب إلى الله تعالى في يوم القيامة. وقد دل على مكانتهم العالية عند الله تعالى في حديث آخر موجود في صحيح البخاري برقم 5196 أنه يفيد أن أكثر أهل الجنة الفقراء، ويدخلون الجنة قبل الأغنياء ب500 عام، لحديث موجود في سنن ابن ماجه برقم 4122. وفي الحديث المذكور سابقا أيضا إشارة إلى طلب النبي محمد صلى الله عليه وسلم أن يحيا ويموت ويحشر في الفقراء. فمن يحب الفقير حقا فهو يسير على خطى الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم. سورة الإنسان 76 الآيات 8 إلى 9. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا، يقول: إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. في الواقع
كان النبي الكريم محمد يرافق الفقراء دائما ويسعى جاهدا لتلبية احتياجاتهم. ويؤكد ذلك حديث موجود في سنن النسائي برقم 1415. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا الحب يجب أن يظهر من خلال الأفعال وليس فقط الكلمات. وينبغي للمسلم أن يساعدهم بكل طريقة يستطيعها كالدعم المالي والمعنوي. إن محبة الفقراء يمكن أن تزيل الغطرسة أيضاً، لأن المتكبرين يكرهون التعامل مع الفقراء. وهذا هو موقف بعض غير المسلمين من أهل مكة الذين يكرهون الفقراء. سورة الزخرف الآية 31. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم. إن مخالطة الفقراء والمحتاجين تحث الناس على شكر ما يملكون. بل وقد أوصى النبي صلى الله عليه وسلم في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 2513 أن ينظر الإنسان إلى من هو أقل منه من الدنيا. إن مراقبة من يملكون أكثر يمكن أن تشجع المرء على أن يصبح جاحدا لما يملكه. وهذا يمكن أن يؤدي إلى صفات شريرة أخرى مثل الغيرة والحب الزائد للدنيا، مما يجعل الإنسان غافلا عن الاستعداد للآخرة. سورة 20 طه الآية 131. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به فئات منهم زينة الحياة الدنيا التي نبتليهم بها ورزق ربك خير وأبقى. ولهذا أوصى الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم زوجته أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها في حديث موجود في جامع الترمذي برقم 1780 أن لا تأخذ إلا الحد الأدنى من مؤن الدنيا لقضاء ضرورياتها ومسؤولياتها وتجنب مجالس الأغنياء. ومن المهم أن ننبه إلى أن الفقير الحقيقي هو من يعاني من الفقر والعوز إلى الله تعالى نتيجة التواضع لمحبة الله تعالى والخوف منه، ولا يحتاجون إلا إلى الله تعالى مما يجعلهم في حاجة، وهم لا يهتمون عندما يتعلق الأمر بالعالم. لذا في هذا الصدد فهم أغنياء على الرغم من أنهم قد يكونون فقراء مالياً مغفرة الله تعالى ورحمته. الوجه التالي لهذا الدعاء العظيم هو مغفرة الله تعالى ورحمته، وهذان العنصران مشتملان على كل ما هو خير في العالمين. في الواقع لا يمكن للمرء أن يمحى خطاياه دون المغفرة، ولا يمكن عمل الأعمال الصالحة إلا برحمة الله تعالى من الإلهام والعلم والقوة والفرصة اللازمة للعمل الصالح. وفي الآخرة لا يمكن لأحد أن ينجو من النار إلا بمغفرة الله تعالى، ولا يدخل الجنة إلا برحمته. ويؤكد ذلك حديث موجود في صحيح البخاري برقم 5673. تجارب ومحن. والجانب التالي المذكور في هذا الدعاء العظيم هو الاستعاذة بالله تعالى من البلاء والابتلاء. وينبغي للمسلم أن يرغب في الحماية من التجارب، وخاصة تلك التي يمكن أن تؤثر على إيمانه حتى لو كان ذلك يعني الرغبة في الموت. إن الخروج من الدنيا قبل أن يختبر المرء في الإيمان نعمة عظيمة، وأحاديث الاستعاذة من الابتلاء تشير بشكل رئيسي إلى هذا النوع من الابتلاء. على سبيل المثال حديث موجود في جامع الترمذي رقم 3604 ينصح المسلمين بالتعوذ بالله تعالى من فتنة المحيا والممات. فتن الحياة إنما تدل على ما يؤثر على الإيمان كالكفر والبدع والإصرار على الذنوب. كل هذا يمكن أن يحدث عندما يسعى المرء إلى تجاوز هذا العالم المادي. وفي الواقع فإن الحديث الموجود في جامع الترمذي برقم 2376 يحذر من أن حب الشهرة والمال أفسد على الإيمان من هلاك ذئبين جائعين أطلق في قطيع من الغنم، ومن فتنة الموت فقدان الإيمان عند الموت، وفتنة القبر. والحقيقة أن فتنة القبر ستكون صعبة مثل فتنة المسيح الدجال، لحديث موجود في سنن النسائي برقم 2064. ومن الجدير بالذكر أنه بحسب الحديث الموجود في سنن ابن ماجه برقم 4077 ليس هناك فتنة في الدنيا أعظم من فتنة المسيح الدجال. لقد أوضح القرآن الكريم وأحاديث الرسول الكريم محمد صلى الله عليه وسلم أن البلاء العظيم الذي يمكن أن يهدم الإيمان هو السعي وراء كماليات العالم المادي. على سبيل المثال
في حديث موجود في صحيح البخاري برقم 3158 حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم من أنه يخشى أن يتنافس المسلمون على كماليات الدنيا حتى يهلكهم، وأضاف أن هذا كان السبب الرئيسي لتدمير الأمم الماضية. في الواقع حذر النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم بوضوح في الحديث الموجود في جامع الترمذي رقم 2336 من أن كل أمة تواجه اختباراً رئيسياً، والاختبار الرئيسي لهذه الأمة هو الثروة. وفي الواقع يشير القرآن الكريم إلى أن كل إنسان هو اختبار لشخص آخر. سورة الفرقان الآية 20. وجعلنا بعضكم لبعض فتنة فهل تصبرون؟ فمثلا الغني ابتلاء للفقير، وغير المسلم ابتلاء للمسلم. وتشير آية أخرى إلى أن كل ما يعتبره الناس جيداً أو سيئاً هو بمثابة ابتلاء واختبار لهم. سورة الأنبياء الآية 35. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وهذا يعني أن مواجهة الأوقات الجيدة والصعوبات هي اختبار للمسلم. الأوقات الطيبة اختبار يتطلب الشكر، والصعوبات اختبار يتطلب الصبر. وفي حديث جامع الترمذي برقم 2464 أن الصبر على الشدة أيسر من الشكر في اليسر. ومن المهم أن نلاحظ أن هذا لا يعني أنه يجب على المسلم أن يتخلى تماماً عن الأشياء التي يمكن أن تكون اختباراً له مثل الثروة، وهذا يعني أنه يجب على المسلم بدلاً من ذلك أن يأخذ ما يحتاجه من هذا العالم من أجل الوفاء باحتياجاته ومسؤولياته وفقاً لتعاليم الإسلام. أما بالنسبة للناس فينبغي القيام بواجباتهم تجاههم وفقاً لتعاليم الإسلام وتقديم رضا الله تعالى على إرضاء الناس. ولن يحمي الناس مسلماً إذا عمل المسلم لإرضاء الناس وهو يعصي الله تعالى، لكن الله تعالى يحمي المسلم من آثار الناس السلبية ما دام المسلم في طاعة الله تعالى، حتى لو لم تكن هذه الحماية ظاهرة له. نصفين الإسلام: القسم الأول من الدعاء هو طلب الله تعالى أن يوفقه لفعل جميع الخيرات وترك جميع الذنوب، وهذا كلام شامل لأن هذين الاثنين يمكن اعتبارهما نصفين من الإسلام، ومن أعطي ذلك فقد نجح في الدنيا والآخرة برحمة الله تعالى. أول شيء يجب ملاحظته هو أن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وسلم يعلم المسلمين أهمية فهم أن الإلهام والعلم والقوة والفرصة للقيام بالأعمال الصالحة والامتناع عن الذنوب كلها تأتي من الله عز وجل تعالى. إن فهم هذا سيبقي المسلم بعيداً عن الكبرياء، فذرة واحدة منها تكفي لدخول النار، وهذا ثابت في حديث موجود في صحيح مسلم برقم 266. ومن الأعمال الصالحة المذكورة في هذا الدعاء كل الأعمال التي ترضي الله تعالى والتي تقرب إلى رحمة الله تعالى، ويشتمل على الأعمال الواجبة كالصلاة المكتوبة وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وغير ذلك من المستحبات. والامتناع عن الذنوب يشمل جميع الأعمال التي يكرهها الله تعالى ويبعدها من رحمته، وهذا يشمل الكبائر التي تغفر بالتوبة الصادقة والصغائر التي يمكن محوها بعمل الصالحات. سورة النساء الآية 31. إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلاً كريما. ويمكن أن يفهم أن هذا الدعاء يتضمن نية صادقة في إرضاء الله تعالى بالأفعال، سواء كانت عملاً صالحاً أو تركاً للذنوب، فإن العمل لا قيمة له إلا إذا كان بنية صالحة، وهذا ثابت في حديث موجود في صحيح البخاري رقم 1.